السلام عليكم متتبعين قناة الطبخ مع عز العبدي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم صحة جيدة وفي احسن الاحوال. كيف ديما كنشكر جميع الاخوان والاخوات من ارض الوطن وخارج ارض الوطن على التفاعل. كاين البرد، حضرنا نطفي، حضرنا جيت نطلع نطفي واش هود ليها الماء، لقيت الحمد لله معصب كيف ما كتشاهدوا. كيهود لها الماء ديال القوادس ديال القادوس، راه قادوس ديال الدار وديال السطوحه كاملين، هاد المواكز كامل كيهود ليهم. والجريده وكريمه، نوريكم كريمه. انت كريمه، تعالي كريمه، كريمه، كريمه. مرحبا بكم معنا كيف ما كتشاهدوا. هانا جيج. المهم مرحبا بكم في دار العبدي ودار باكم العبدي. وكريمه امي فين؟ تعالي امي، غايبة. الدار هنا، الدار غادي لواحد العرس وتركت هنايا الدار، نشوفها واش تحولت ولا باقا. خيمة بوكم العبدي في العروبيه، الزيت. احا ميمتي غنطيح، الله الله الله، هذه شي عوينه ضربتني، باقي كاع ما شافت الفيديو. هنا انتم، مرحبا بكم، خيركم في ديوركم ومرحبا بكم. واللي بغات ما عندهاش فين دير العرس وما عندهاش اتساع تجي عندي، نبني لها القاعة هنا، نطيب لها الماكز، راه اللور فين كنطيبوا العراس والمناسبات، تواسعوا فين كنعيدوا. وهنا هانتوما هاد الدار، مرحبا بكم. هاد الدار، هاد الدار ها هي ديالتكم كامله، ما عندنا سوق. مرحبا بكم، جو عندي. اللي ما قدتو الارض يطلع فوق السطح، اللي ما قدتو هاد الدار يمشي للدار الاخرى، ها تواسع، الله يرحم القبر وما خلى. المهم مرحبا بكم والف مرحبا بالجميع. كريمه، اش كاين؟ خروفه مسمينا كريمه. ها كريمه، تعالي زيدي زيدي، اجا كريمه، تعالي تعالي، زيدي زيدي، انا زيدي كريمه، كريمة زيدي، كريمة زيدي، تعالي زيدي، هذا زيدي زيدي. شوفوا حق الله الشي هاد البكمه، هاد البكمه والله العظيم لا فيهم الخير على الاغلبية من البشر، الاغلبية والمسمومات الصقعات. لا لكم هاي، لا لكم كريمه، الله يكرم لكم بوطكم مع قدامكم. متحباب العبد، الله يحفظهم ويضمنهم وييسر امورهم. والسالميه، شوفوا جردة بوكم العبد السالمية والورد هنايا والعنب دوالي، الكاميوات كيجدوا البلوح، كل شيء هنا. المهم يلا تبعونا تبعونا للعرس ان شاء الله، مرحبا بكم. دعوة تبارك الله جديد. الطبيعة تبارك الله، والدنيا خضارت وتبهجت مع هاد الشتا الاخرى، مثلا الاولى باقا غرض الصراع، الله يكون في عونو. حمامص تبارك الله، فالحمص ها هو هذا حمص، والدراوات بشنا، نقولوا البشنا، بشنا البلدية ماشي ديال البقر طويلة، سنين العجول كيسموها، سنين العجول كتباع في الحوانت. يقولوا البنادم راه باداز باداز، لقاو الناس تصوروا معاها. اللي بغى باداز يجي عندنا هنا. كاينين بعض القبائل كاع ما يعرفوا الضرب، ما كيزرعوهاش. هنا تبارك الله تما الحمامص، على الحمامص والبشاني سيحرثوا فيها هذيك. واش منك يا بشاني، واش منك يا حمامص، واش منك يا فوالات. بعد يكون الصب شي ملي كتصيف عبده وحمر ورحامنا، عرفوا المغرب ما فيه لا جفاف لا والو. حنا هنا الناس الاغلبية عندنا ولاو يطلبوا الجفاف. تقول لي علاش ابو العبدي؟ نقول لكم ولا يسوروا l'assurance كتعطيهم فلوس كثيرة، عاود ما تفتح لهم البيار تعاونهم ودير لهم المشاريع باش يسقوا الغلة، كتعطي لهم حق. كاين ارقام وزيدوا الصفروات بزاف، من 1 حتى 10، من 1 حتى 9، وزيدوا الزيروات، ملي توصلوا 9 ديروا ثاني 1 وركبوا عليه الزيروات بزوالي. ما عمرنا سورينا، ما نكذبوا، الحمد ربي ونشكروه، ما عندناش ما خاصناش، حامدينك يا العالي. وصية بونا قال لك ديا حرام، انا ما نتسايلوا بديا. شوف. الفلاحة ديال المغرب ملي يضربكم الجفاف، سوري والبلاد، سوري والبلاد. تكون عندك على ال contrat ولا الكرا ولا الرسومه ولا التيترات، سوري وراه كاين الفلوس. شوف شوف الخير، تبارك الله، خير مولانا، الحمد لله. الله يرحمنا والله يعطينا على قد نفع شي كنتمناو. الله يجعل ربي ويرحمنا، الله يجعل ربي ويرحمنا. بكري كانوا يزرعوا داك القمح البلدي، كان يصبر الجفاف والجبده. درك ولا يجيبوا لهم داك ديال كورانيا وديال روسيا ديال الامريكان، عندو قال مهنج ولا ما عرفت مهجن ولا كيقول لي مهجن مهجن، خاصو 4 شهور تحت الارض، ملي تزرع تيتحصد صافي. الا قعدت تفاتو المدة صافي ما كيجيش. هنا انتم شوفوا الدنيا كي دايرة تبارك الله. الساحل، حنا ركبنا على دار القايد عيسى بن عمر عايد القياد، شاء من شاء وابى من ابى. المهم مرحبا بكم، يلا دخلوا عمان، احنا قربنا للدوار. راه حبك دار القايد وداير فايد الناس الغدايد. راه عيسى بن عمر قايد القيادة، راه عمرك ما تموت، عمر سميتك ما تموت. وراه دارت عليها سمية جماعة دار القايد سي عيسى، وتحطات والتيترات وتحفظات، ولا من منازع ينازعها. الله يرحم القايد عيسى بن عمر ويرحم جميع اموات المسلمين. القائد الوحيد في المغرب اللي ما استطاعش لفرنسا هو هذا. خرجوا عليه بزاف ديال الكذوب وبزاف ديال الدعايات، ولكن ما يربحوش الحمد لله. كون كان يدوم الملك وردام الانبياء والرسول. المهم مرحبا بكم المغاربه، دار القايد عيسى بن عمر. احنا دابا دخلنا لمدينة اسفي كيف ما كتشاهدوا، وتابعونا ومرحبا بكم، والف مرحبا بالجميع خوتنا وخواتاتنا المغربيات. الله يحفظكم ويضمنكم وييسر اموركم. وراه الحرارة حرارة تبارك الله ما شاء الله، والحمد لله والشكر لله على نعمه الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كنتمناو. هذا هنا بيرو عرب، هنا بيرو عرب. حنا دابا ان شاء الله وصلنا للقاعه ديال شعيبه كيف ما كتشاهدوا. موالين العرس راهم موجودين. ايوا الله يثبت الغرس لموالين العرس ويجعل كل شيء مبارك مسعود. حنا ان شاء الله كيف ما كتشاهدوا وصلنا للقاعه ديال الباشا واد ديال الباشا ديال شعيبه كيف ما كتشاهدوا. التحضيرات الاولى، بلاصة ديال ال groupe النقافه. هنا المنصة ديال الجوق ان شاء الله كيفاش غادي تكون كيف ما كتشاهدوا. قاعة ديال الشعيبه راه ماضيه لا يعلى عليها، وتابعونا ان شاء الله حتى نكملوا التحضيرات ديال الاخت النقافه كيف ما كتشاهدوا البلاصة ديالتها. هنا بالنسبة للقاعه كيف ما كتشاهدوا هي هذه الدخلة ديالتها بحال شكل الرياض ديال الباشا. هنا ان شاء الله كيف ما كتشاهدوا 80 كيلو ديال اللحم هي هذه، وتقريبا واش 90 ولا 100 ديال الدجاج. المهم هما دايرين 4 الطيور في التبسيط كيف ما كتشاهدوا. الدجاج راه مغسول مصاب شي الجيران. المهم الناس هنا لافابو ديال الغسيل. واليوم راه هذا هو local ديال العمل هنا كيف ما كتشاهدوا. هنا اول حاجة بديت بها هو الدجاج، عاودته دجاج مغسول ولكن انا عاودته على ود انه كانوا دايرينه في فريغو، وانا الريحة ديال الفريغو كتضربني للراس، ما كنحملش الدجاج ديال الفريغو. ضحكوا عليا ولا قعدوا، كلكم وسعوا النظر، كل واحد كيف يدفن بواه كيف بغا. الدجاج ديال الفريغو كتبقى فيه واحد الزفوريه، كنشلل وكنعاود بلاتي بنت خويتي. هنا الربيع ها انتم كيف كلشي نقي، ضروري من التحضيرات الاولى كنقوه، كنحيدوا منه داك الزبل ديالو الشوائب، وكنغسلوه واحد 3 الغسلات ولا 4 بالخل صافي، باش كتحيد منه ديك البكتيريا ولا لا كاين شي دواء ولا لا شي حاجة. المهم ها انتم العطريه هنايا كتشاهدوا. هنا العطريه ديال الدجاج حنا كنجمعوا فيها الثومه، طحناها هنا ان شاء الله باش غادي نطيبوا بسيبيسه وقعقله كيف ما كتشاهدوا. غادي نطحنوهم ب Moulinex. هنا الزيتون الاحمر دائما كنقوه ونديروه في الماء، يعني من الاول ما كنبقاو نبدلوا ليه في الماء حتى كنبغوا نحطوه فوق الدجاج على ود يلوح ديك الملوحيه ديالو. الربيع هانتوما في الكسكاس والطنجره ديما باش يتسقطر. الربيع ديال اللحم، ديال الحريره، ديال الدجاج، يتغسل، يتسقطر، كينشف. حتى وكان نبغوا نقطعوا الحريره كيساعدنا فيها. اما بالنسبة للقزبر، بالنسبة للمعدنوس في الدجاج يكون كثر، دائما غالب على القزبر. هو لو حبذا ان المعدنوس هو اللي يكون في الدجاج. الدجاج كيشكر المعدنوس والقزبر كيشكر اللحم. هنا ان شاء الله كيف ما كتشاهدوا جمعت العطريه ديال الدجاج. راني اليوم درت الزعفران ودرت حتى الضامات، السمن حار، رابعه ديال السكنجبير، رابعه ديال الخرقوم بلدي، تقريبا نص رابعه قل شي عاشقه، بحال ربع رابعه تقريبا ديال البزار، لان البزار كيكون حار. هذا الكحل الا كان منيل. هنا قعقله وبسيبيسه كيف ما كتشاهدوا. صافي، وقلت لكم قزبر، معدنوس، ثومه، الحامض مصير وخضر، راه عارفين العادة كيفاش غادي نديروا لها. هنا في نفس الوقت جمعت لقامه ديال اللحم، سكنجبير، المروزيه، اللحم، السمن، الضامه، الزعفران والزعفران حر بالطبيعه، والقزبر والقرفه والبزار. ما درتش الثومه ابدا، لان حنا كاين الحامض، دجاج محمض، خصنا نبدلوا النكهه. نمشوا هنا على المعسل لان عندنا المشماش بالقرقاع، وتابعونا ان شاء الله حتى نكملوا. بالنسبة للحم ها هو انتم، الذبيحة جديدة هذه، من تحية للجزار عبد الخالق جمعه صحيم. هذا هو الجزار اللي خديت من عنده اللحم اللي ديت لبني هلال ديال ماشي بني هلال، ولاد بوعنان ديال دكاله عند المتتبعه اللي من كازا. شوفوا اللحيمات كيفاش دايرين، ديما الكتف بالعنقره بالخلالات. احسن لحم هو هذا، هانتوما كيف كتشوفوا هذا هو احسن لحم. ها هانتوما الكتف بكل ما ليه، بملجو، بعنقرته، بكل ما ليه. هذا ديال العنقره، ها. شوفوا اللحمة كي دايرة، هانتوما هذا الكتف. ها شوف، راه هذا هو اللحم اللي كنقول لكم. الخلاله هي هذه بظهرها، ديال الظهر ديال البهيمة، كتم جاية مهوده بضلوعها بكتفها بكل ما لها. هانتوما شوف. صافي، ان شاء الله هنايا كي قلت لكم انا جمعت العطريه. بسم الله، بسم الله. هنا باش غادي نشرملوا الدجاج ونردوه يطيبوا كيف ديما. وشكرا للكلمة الطيبة وعلى الكومونتيرات الزوينين، وتابعوا معنا الاجواء ديالتنا في منطقة عبده خصوصا. هما العراس راه في المغرب تبارك الله وما شاء الله، كل ولاد وعادتها وكل مدينة وطريقتها وكل واحد. فلات الخير، فلات الخير، فلات الخير. السلام على رسول الله. إلى الجاه جا سيدنا محمد، الله مع الجاه علي وزغرتي يا الزغراتة. تحية لموالين العرس، تحية لموالين العرس، الله يثبت لهم الغرس والله يجعل لهم كل شيء بارك مسعود لبنيتهم، يفرحهم بها وبوليداتها ان شاء الله، ويفرح جميع خوتنا المسلمين والمغاربة بوليداتهم. يا ربكم العبدي، ها كاين عاد حتى الدجاج. مرحبا بكم. واليوم كي كيشرمل الدجاج، ديما الدجاج كندخلو فيه لقامه بحال هكايا، شتي ها، والصدر ديما الكاشوش كنفرعو على ود انه باش ها الضليعات ما كاين عهرس منهن. الرجيلات دخلهم بحال هكايا، شدبوه من رجليهن وورك ليه على العظمة تتهرس. علاش؟ ها 13 عام ما يتحلش الفروج. انا بلا تكتاف، انت كتشوف. صافي، دابا ملي درت هاد الصف هنا لهاد الجهة، دابا هاد الاخر غادي نعاودو في اتجاه المعاكس كيف ديما. قبلوا علينا ومرحبا بكم، مرحبا بالصحة والسلامه. الله يحفظك. صوت الصوره، مرحبا بك. الله يحفظك. هنا صافي ان شاء الله بعد ما شرملت الدجاج اللي كتغلى فوق الفورنو كيف ما كتشاهدوا، كنردها فوق الفرينة. هنا البصله ديال الدغميره كيف ما كتشاهدوا، البصله البيضاء خدمنا بها تقريبا غادي تكون شي 20 كيلو ديال البصله باش غنخدموا بها اللحم وغنخدموا بها سميتو الدجاج ان شاء الله الدغميره ديالته. هنا عندنا الشعه ديال الشمس. هنا انتم كيف ما كتشاهدوا، بعد ما كيغلاو الطناجر دائما كنثقبوا الدجاج او كنخربوه بالقتيب او الشوكه. كيف ما كتشاهدوا ديما كنثقبوه، عاد كنديروا ليه زيت الزيتون. ما كنديرش زيت الزيتون او الزيت النباتي من الاول باش ديك ليقامه تشرب في الدجاج والدجاج تدخل ليه ليقامه ويجي بنين. وديما كندخل ليقامه تحت الجلد ديال الدجاج من الفخاد باش تجي ديك سميتو تجي فيه ليقامه بنينه وتحمر. راكم عارفين، يا اما كنحمر تحت الفرينات يا اما الفران، وراه غنتبعوا هذا الشيء كامل ان شاء الله، ومرحبا بكم. هنا ان شاء الله انا كي قلت لكم عندي المناسبة بالليل، دابا الظهر دوا، الدجاج راه كيتغسل باش نكملوه. هنا غادي ندير الدريات اللي معايا غداهم، حنا في القاعه، الناس راه ما غيجيو حتى العشيه. المهم راه مقدين لينا السكر، اتاي، النعناع، القهوه، الخبز، يعني جميع ما يكون اللي يتعلق لنا بفطور وبغدا وبكسكروت ديالنا حتى وكان الليل. المهم انا درت شوية العطريه هنا مع شوية اللحم، شوية البصله، درت غير شوية البزار، سكنجبير، خرقوم بلدي، درت واحد سميتو هنا كريكيبات ديال البصله كيف ما كتشاهدوا، ودرت واحد شوية بسيبيسه قعقله، وواحد العود ديال القرفه ها هوايا كيف ما كتشاهدوا، زيت زيتون، واحد شوية ديال الزيت النباتي ومليح، هذا ضروري على حسب الذوق. غادي نطيب لهم قويميله غير بالبصله خفيفه. هنا كيف ما كتشاهدوا هانتوما اللحيمات راني قليتهم، زدت عليهم واحد شوية ديال القزبر والمعدنوس مطحون غير من داكشي اللي كنديرو من الاقامة صافي، زدتو عليهم. وكي قلت لكم الثومه، سميتو البصله، القزبر والمعدنوس، شوية المروزيه، الكبسيبيسه وقعقله، شوية الزعفران والضامه ديال الزعفران، وشوية الملح، شوية السكنجبير، شوية الخرقوم بلدي وشوية الملح. صافي ها انتم كيف ما كتشاهدوها، وزيت الزيتون وزيت نباتي. شوفوا تمريقتها كي دايرة هنا. صافي دابا غادي نسد على هاد اللحيمات يطيبوا واحد شويه، عاد نرمي عليهم البصله، على ود ان البصله ما غاداش تهز الطياب، و surtout البصله بيضاء. هنا صافي مرقت الكوكوط ديالي وسديتها. باكم العابدين نسيت الصفاره، انا جبت معايا الكوكوط من الدار مع الزربه، نسيت الصفاره. شوفوا شنو كندير، ها انتم البصله انتم وياكم، المهم ردوا البال تكون مكروزه مزيان. والبصله ها انتم البصله كتبقى لنا مجويه من الداخل كيف ما كتعرفوا. صافي كنحطها هنايا وكنخليها تصفر، كنقص على البوطه ونخليها تصفر تطيب اللحيمات. هذه بديل الصفاره. احنا المغاربة خطر، الشينوا كيصنعوا واحد الحاجة ولكن احنا كنفوقوهم بالذكاء ديالنا. تحية لخوتنا المغاربة كاملين، احنا المغاربة راه ما يغلبنا حتى شي واحد، ما عدا الله اللي خلقنا هو الواحد اللي كيغلبنا. مرحبا بكم، نشوفوا شكون هذا اللي عيط لينا. هنا كيف ما كتشاهدوا ان شاء الله دابا بعد ما طابوا لنا اللحيمات، هنا باش غادي ندير البصله كيف ما كتشاهدوا. انا خديت هذا النوع من البصله اللي هو صغير باش غادي نقسمو غير على النص وغادي نخضر به كيف ما كتشاهدوا، وتابعونا ان شاء الله. هنا صافي البصله انتم كيف ما كتشاهدوا قطعتها، دابا باش غادي نضيف ليها المشماش ان شاء الله. هنا بالنسبة للمشماش راني نقعته وسط الماء او غسلته وسط الماء على حسب لا كاين شي غبرة ولا شي حاجه. صافي وغادي نصفيه ونضيفو وسط البصله. هنا كيف ما كتشاهدوا دابا ان شاء الله هانتوما درت البصله ديالتي، درت المشماش. صافي هنايا غادي نسد على البصله، ما غاديش نسد عليها بالكوكوط، غادي نخليها غير طيبة طياب الكاميله عادية، لان البصله ما غاديش تهز ليا الطياب، وحتى باش ما تطلقش ليا حتى الماء ديالها، منها كتشرب منها كطيب. المشماش حتى هو راه ما على غالية. صافي ونتلاقاو ان شاء الله بالنسبة لهنا في طبق التقديم، وبالنسبة للطناجري راه هما كيطيبوا. هنا كيف ما كتشاهدوا ان شاء الله هذه هي القاعة ديال دار الباشا. مرحبا بكم، مرحبا بنا عندكم الاخ. مرحبا سي عزيز. الله يحفظك، ربي يخليك، مرحبا بنا عندكم. الله يكبر بك، من المتتبعين ومن الاصدقاء ديالنا وخوتنا في الحرفة، مرحبا بكم. هنا كيصوبوا في ال dessert كيف ما كتشاهدوا في البيفي، يعني مقاد هادشي كلشي ان شاء الله. هنا بالنسبة لل plat ديال الحلويات عندنا كعبه الغزال، وعندنا المصابان باش معروفة ومشهوره مدينة اسفي، وحلوه الكاوكاو، حلوة الكوك، هادو باش مشهورة. وبالطبيعه الرخامه والصابلي والحلوه ديال التمر والحلوه ديال اللوز او الكاوكاو على جوج الاشكال كتصاوب. هذه هي الحلوة الشهيرة عندنا بمدينة اسفي. هنا كيف ما كتشاهدوا البلاطوات ديال الحلاوي، ونتمنى الفيديو ينال اعجابكم ويرضيكم ويكون عند حسن الظن ديالكم. ومرحبا بكم في دار الباشا وعند الاخوان ديال تاسفي، تحية لهم من هذا المنبر. وكنتمنى الفيديو ينال اعجابكم ويرضيكم ويكون عند حسن الظن ديالكم. ومرحبا والف مرحبا بخوتنا المغاربة كاملين. هنا بالنسبة للرويال كيف ما كتشاهدوا هي هذه على هذا الشكل. وهنا بالنسبة للاخت عزيزه النقافه، كي قلت لكم راه صديقتنا واختنا في الحرفة، ودائما كنتلاقاو معها لا بالنسبة للمدن او بالنسبة للمناطق الريفية. وتحية لكم كبيرة من هذا المنبر، مرحبا بكم. وبالنسبة للناس والاخوات من مدينة اسفي، يعني لو ما كنتوش كتعرفوا دار الباشا او القاعة ديال الشعيبه باش معروفة، راه هي هذه. انا قربت لكم الصورة ووصلتها حتى لبين يديكم. واللي عنده شي مناسبة او عنده شي احتفال مرحبا به، ما فيها باس تجيو. ها انتم الشكل ديالها كيفاش داير. هنا كيف قلت لكم دائما يعني الفرقة الموسيقية فين كتكون، ها انتم. وتبارك الله على الاخ والصديق، مرحبا بكم. هنا انتم غدا باكم العبدي الفنان، قالت لك سخفت وتقول، قالت لك واش باقا ندير شي حاجة الا ما تغديت. قلنا لا سمعا وطاعة يا مولاتي، مولاتي الفنان لا يعلى عليها. راه قلت لكم كاع العيالات غيمشيو الجنة والفنان راه غتبقى وحده في الدنيا. مرحبا بكم. هنا بسم الله الحيمات ديالنا، البصله راني خليتها شوية حيه. لطيفة قالت كتعجبها البصله حيه، قلت لها انا كتعجبني البصله حيه. الا طابت حتى اخي، الا طابت حتى سارت ما كيبقى فيها معنى. القرفه راني درتها غا عواد. مرحبا. هنا دابا هو هذا الشكل النهائي ديال الغدا ديالنا، ذوقنا منه موالين الدار. ومرحبا بكم والف مرحبا بالجميع.